شباب، توصلون بالسلامة ان شاء الله وندعونا وياكم. ان شاء الله. الزيارة مقبولة مقدما. الله وديك، بعد ما اوصيك بالمزرعه. ان شاء الله. بعد انت الوكيل الحصري بيها حاليا. ان شاء الله، وهنا هم حسين وياي. ان شاء الله. وتوصلون بالسلامة محمود، توصلون بالسلامة ان شاء الله، ودير بالكم على ارواحتكم، على تليفوناتكم، رحم الله والديك. يلا شباب، مودعين بيد الله، في امان الله. خلوا ما تردون معزب. انتم معزب لو لا؟ معزب معزب. ليش؟ روح روح روح، شيطان انت، روح. خليتك على المحمية تركض وراي. يا الله، من بعد ما فرات طلع مشاي وراح للزيارة، هسه نجي نتفقد أحوال المحمية. هنا شنو؟ هنا موجود أكل وماي، ما عندهن هذن يمكن، اي لا، هذا عندهن ماي واكل. هسه هاي هنا موجود ماي واكل. خلينا نشوف البوب بايت ما مبيض، البوب بايت ما مبيض. هنا شنو عندنا بعد؟ والله هذا هم يراد له ماي، هسه راح اخلي له ماي. هنا اكو ماي، هنا علف، هنا العلف قليل، هسه راح اخليه هنا علف. الماي موجود بس علف راح اخليه هنا، وهذا هم يراد له ماي. تعالوا خليهن هذا العلف، ها خلينا هنا العلف. بعد شنو؟ بعد ماكو شيء، بس خلينا نخلي الماي لهذا الفنجس خطيه اللي هو مريض، ما اعرف شنو، ما اعرف ايش بيه. هسه هذا اخوان هنا حطينا له ماي وعلف عنده، فبعد ما عندنا شيء بهاي المحميه، تقريبا خلصنا. اي ماكو شيء، هذا عندهن ماي وعلف، وهذا هنا علف خليته من الطيور، فما عندنا شيء، وهذا هم خليت له. يلا تعالوا خلينا نروح لباقي الغرف. هسه نجي لهاي الغرفة، هاي الغرفة هذا بي ماي موجود وهذا علف. هنا هم شنو؟ خلينا نشوف، علف موجود وماي موجود. خلينا نشوف الكوكتيلات، الكوكتيلات هم العلف موجود وماي موجود. الغنابير هم عندهن ماي وعندهن علف، بس خلينا ننظف هذا. الظاهر الاهل مخليهم اكل وماي. هنا ماي اكل، هنا علف قليل لازم نحط لهم. هنا الدجاج يا محفوظين السلامة، ما عندهم بس علف. ماكو. هاي اللي يمك الدبة الزرقاء. هذا. هاي. أكله. هذا كافي اللي موجود اكو بالدار. باقي شنو عندنا؟ ها. سمان. سمان، وين سمان؟ سمان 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 سمان، ماكو ولا بيانا. ماكو. بس ذاك شنو معضوض؟ طبعا هاي السمان معضوضة شنو؟ يمكن هي هاي البزون، اعتقد ما البزون، ما اشوفهم باقي بس ثلاثة. شوف شو مسوي بيها. تعال، هاي هنا البش والكوشة عندهم الف وعندهم الماء. هذا النية الكوش. اكو اكل ماي. إي، عندهم ماي عندهم. هسه شباب لازم نشوف الفرطاس. ساحبها يمكن. جاي يفقس؟ الظاهر جاي ينقل لانه منزل جو. يعني جاي ينقل يعني على باب تفقيس. بس بالنسبة للبوب بايت لا. بوب بايت بعد، بس اقول لك الجلوبات. ايش فيه القلوبات؟ ما جاي اشوفها. ايش؟ يمكن هو مطفيهن. اي لأن درجة الحرارة عالية. خل نخابره. اي. هسه الماء يعني هسه لحد الان ماكو شيء، ترقيس بعده ماي بيها. بيها ماي. جيد، هسه احنا هنا شنو؟ اختفي هذا ماي. مال دجاج اللوحة. ما يعني حاطينهم، يعني الاهل حاطينهم ما تاكلهم. المبردة فيها ماي. بيها ماي المبردة؟ اي خلينا نشوف ليش المبردة بعد. هسه هنا هم عندنا. هاي المبردة هم فيها ماي. اي جاي الذب. بس تعال خلينا نحط علف من الفسيفس والبطوط والدجاج. خوش حكي. هاي هنا الشباب جاي ينظفون بالمسبح. بالحوض. اي. جيد، عافية. بارك الله بيكم. بارك الله بيكم جماعة البايسكلات. هو شنو دار غرفة. هاي الخاط. اي. هذا المخاط. الغرفة بيت نعم. وغرفة بالتسمين. خلطة التراب. ضيف عليه خلطة ال 40 مادة، قال كوب من هذا مالي. هذا. عاش ايدك يا رام. تعال خلينا نرجعها. تعالا تعالا. بط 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 بط. تعالا احنا من عند عمشن. تعالا تعالا فريد هيش مداريشن تعالا. تعال. عوفن عوفن لا تلعبون. فريد. تعال يلا تعال. هذا بيض جديد وقديم. هن ايش قال سحبتهن انا. سحبهن؟ اي. اذن جديد هذا البيض. اي. فهسه شو نسوي؟ مثل ما قال. شو نسوي؟ نسحب وديه ونخلي وحده. اها. خوش حكي والله ماكو من هنا من هنا. ما اعتقد اشوف أنا. لا ماكو هنا بيض هنا فوق. لا اخوي الدجاج سالفته سالفه. هلا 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 هلا. يدارون حلال عمهم، يدارون حلال عمهم. هلا هلا هلا. عافية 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 عافية. بارك الله بيكم. يلا اكلن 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 فريت ما هو اكلن اكلن بالعافية. فريت الا تجي ما تعرفهن والله. شباب انا بالنسبة للنحل ما ادنا له ولا اعرف له ولا له علاقة به. ولا اريد اوصل. راح اتركه هيك واخليه منا لما يجي هو. ليش؟ لان شنو مثلا شو اريد اسوي؟ هو شويه يعرف له، فبس شنو قال لي؟ قال لي بس على هاي الاغصان مال الباميه اذا طالت اكسرها على مود لا يصعد عليها النمل، بس هاي شغلتي فقط، غير شي ما راح اسوي. شباب هذا القفص اللي راح اخلي بيه ال bobwhite اذا فقس. شوفوا فرات شلون مشتغله، مسويه هيك على مود شنو؟ ما يطلع من الفتحات اللي بالقفص، بس خوش مشتغله شغل حلو مرتب. هذا راح يحميهن لان هن من صنف الحجل، فانا من لزمت الحجل ذيك المرة يطلع من القفص عادي، كلش طبيعي يطلع الفرخ من القفص. فخوش مسوي له فكرة هاي كلش حلوة وخدميه. من بعد ما خلصنا من المحميه مال فرات وجهزنا الطيور بالاكل والماي، اجينا نتفقد احوال المحميه الكبيرة. طبعا على وضعيتها هي، بس جينا على مود خاف يعني اكل موجود، ماي موجود، الحمد لله والشكر. وكل شيء ماكو، ما بيها شيء يعني، بس الفاخت. وهسه راح اشوفكم اياه. بسم الله ما شاء الله. وهاي الافراخ مال الفاخت وين؟ بالنخله. شوفوا طالعات اثنيناتهن. اكو حلقة من الحلقات صورت لكم بس واحد طالع، هسه اثنيناتهن ما شاء الله وكبرانات على ابواب يطيرن، يعني كلش كبار، الحمد لله والشكر. هذا اول رزق لنا بوين؟ بالمحمية الكبيرة. طبعا ما ادري وما منتبه على هاي القضية. تعالوا شوفوا شنو هنا، شنو كله اعدام. باعوا شوفوا لي هذا الفنجس وين لام، شوفوا هذا شلون مشنوق بالخيط. باعوا حسين جيب الدرج ونزله. الى رحمه الله الواسعة. شوفوا والله ولا منتبه لها، ما ادري شلون اجى الكوكتيل هنا حاط رحم الله من يقرا الفاتحة. وشفته. رحم الله من يقرا الفاتحة. ولا منتبهي له، يعني ايش قد صار لنا هنا واقفين؟ يعني لو ما جاي الكوكتيل هنا انا واقف ولا ندري بيه. شوفوا هذا يخاف عنده بيض فروخ. ما لا ما اعتقد، بس هو مشنوق تو ميت مال يوم هذا. فك روح ذبه برا. اي الى هنا يا حبايب قلبي نختم الفيديو انا وياكم، وانتظرونا في فيديو جديد وحلقة جديدة. اودعناكم.